الله ينجحكم بالامتحانات يا رب، وإن شاء الله بتتوفقوا بالامتحانات وما في شي بوقف بوشكم يا رب، وبيكون كل شي معكم لذيذ وبتاخدوا علامة تامة وبيتفتح مخكم أثناء الأجوبة وبيكون كله لذيذ يا رب. يصير عندكم G class، تاخدوا 6 جوائز بصير بمادة الرياضيات. ويصير معكم iPhone حلو عشان تحلوا عني، تبطلوا تطلبوا مني iPhone، لأنه أنا بحس الحمادات البنك المركزي تبعهم. فجأة بفوت على بشوف طلبات المراسلة بلاقي إنه شي 10,000 على السريع طلبوا مني iPhone.